السلام عليكم يا أصدقائي الحبايب، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ والله في قناتي كثير نتكلم عن السياحة والثقافة والحياة في بيلاروسيا، لكن هل تعرفون أي شيء عن تاريخ هذه الدولة؟ أنا متأكدة أن معظمكم ما تعرفون تقريبا أي شيء، فلذلك من الضروري أن أشرح لكم المواضيع المهمة في تاريخ بلادنا. لا تخافوا، أنا أفهم أنه ثقافتكم جدا بعيدة عن ثقافتنا، ويعني هذا الجزء من العالم غير معروف نهائيا، فلذلك بشكل سريع وبطريقة جدا واضحة راح أشرح لكم كل شيء. أنا متأكدة أنكم حطيتوا لي لايك، وإذا حبيتوا الفيديو راح تشاركوه مع أصدقائكم، فنقدر أن نبدأ. وأهلا بكم في قناتي بطاطا بيلاروسية. فهل تعرفون أن بيلاروسيا أقدم من روسيا وأوكرانيا؟ في الألفية الأولى للميلاد بدأت القبائل السلافية تستقر على الأراضي التي هي الآن بيلاروسيا، فتعتبر مدينة بولوتسك من أقدم المدن في وطننا، حيث يرجع أول ذكر عنها لعام 862 ميلاد. فكانت بولوتسك العاصمة للدولة الأولى في أوروبا الشرقية، التي كانت اسمها في ذلك الوقت إمارة بولوتسك. وفقط بعد 20 سنة ظهرت الدولة العظمى الأخرى، اسمها كانت كييفسكايا روس أو روس الكيفية، التي كانت تحتوي على الأراضي البيلاروسية وشمال أوكرانيا وغرب روسيا. كل ذلك الوقت يعتبر وقت الجاهلية، لكن في عام 988 للميلاد قام أمير الدولة بتعميد شعوبها. ففي الحقيقة كانت هذه الخطوة سياسية، لأن الأمير في ذلك الوقت كان يريد أن يعزز علاقاته مع بيزنطين المسيحية، فهكذا فقط هكذا ظهرت على الأراضي البيلاروسية المسيحية الأرثوذكسية. فثم بدأت الحروب الطويلة والشديدة ضد المنغول والتتار، وكنتيجة لذلك في القرن الثالث عشر انهارت الدولة. وفي ذلك الوقت ظهرت إمارة موسكو ودوقية ليثوانيا العظمى، التي تعتبر أقوى دولة في أوروبا في العصور الوسطى. تشكلت الدوقية من الأراضي التي تضم في وقتنا الحاضر بيلاروسيا وغرب روسيا وليثوانيا وشمال أوكرانيا. كانت تسمى هذه الدولة من البحر إلى البحر، لأنه كانت تمتد من بحر البلطيق إلى البحر الأسود لمدة جدا طويلة. عند الذوقية كانت أهمية جدا عالية والنفوذ هامة في أوروبا، لكن للأسف الشديد الحروب لم تنتهي. روسيا المجاورة تعززت شوي وفكرت وقالت نحن أيضا نريد السلطة والنفوذ، فهي بدأت أن تهاجم الأراضي الذوقية الليثوانية تقريبا كل 10 سنوات، تخيلون. فالحروب كانت مستمرة، فلذلك في عام 1569 قرروا في تأسيس دولة اسمها كومنولث ليثواني بولندي أو اتحاد ليثواني بولندي. وصراحة صارت دولة عظيمة كبيرة لها نفوذ وقوة. فكنتيجة روسيا تراجعت، لكن يعني صراحة لفترة يعني مش طويلة. الشيء اللي لازم أقول لكم عن هذا الكومنولث الليثواني أو البولندي، فهذا يعني كانت فترة لما يعني كل شيء كان يزدهر.
كانت فترة التطور السريع في التنوير والتعليم والأدب والمسرح والموسيقى والإمارة والفن، فصارت دولة غنية جدا لها نفوذ في كل مكان. وتتخيلون في ذلك الوقت أن هذه الدولة كانت 25 إلى 30% من الشعب من الطبقة الاجتماعية العليا، يعني نبلاء، أرستقراطية، الناس الأغنياء. حينما في روسيا في ذلك الوقت الطبقة الاجتماعية كانت تتكون فقط من 1 إلى 2%. تشوفون الفرق صح؟ فللأسف الشديد الحروب لم تنتهي، روسيا كانت تهاجمنا، وفي نفس الوقت كانت في الدوقية الحروب الداخلية، لما يعني الأشخاص الأغنياء ذو النفوذ كانوا يحاربون عشان الحصول على يعني wealth أكثر والنفوذ أكثر. فبالتأكيد أدت الحروب الدائمة إلى إضعاف الدولة. روسيا في الطريق الحروب الداخلية ما سبب تقسيم الدولة إلى 3 أجزاء. إيش الدول التي قسمت الدوقية الليثوانية البولندية؟ هي روسيا وبروسيا. بروسيا هذه ألمانيا في الوقت الحاضر، ونمسا. ومنذ ذلك الوقت بيلاروس أصبحت تنتمي إلى إمبراطورية الروسية. هل كان هذا الشيء جيد أو سيء؟ لا نستطيع أن نقول، لكن أنا ضروري أن أخبركم أنه خلال هذه الفترة كانت هناك كثير من الانتفاضات ضد روسيا من قبل الشعب البيلاروسي، لأن روسيا منعت استعمال اللغة البيلاروسية وأجبرت جميع البيلاروسيين أن يصبحون مسيحيين أرثوذكسيين من جديد. شفتوا كيف؟ يعني أول شيء صاروا أرثوذكسيين، بعد ذلك بعد انتماء إلى بولندا صاروا كاثوليكيين، وهنا من جديد كان مفروض أن يصبحوا أرثوذكسيين. والخبراء في مجال التاريخ يقولون أنه خلال الحرب ضد نابليون أرستقراطية بيلاروسية كانت تدعم الجيش الفرنسي ونابليون، وما كانت تريد أن تبقى في روسيا التي احتلت أراضينا. بعد فترة السلام الطويلة بدأت الحرب العالمية الأولى، وليس من الغريب أن بيلاروسيا كانت الجبهة الدفاعية وأصبحت مسرح المعارك من جديد، وعانت في هذه الحرب كثيرا. وبعد العديد من الثورات التي جرت على الأراضي الإمبراطورية الروسية وبعد الحرب العالمية الأولى حان الوقت لتأسيس الدولة المشهورة الجميع يعرفوها، فهي اتحاد جمهوريات الاشتراكية السوفيتية أو الاتحاد السوفيتي باختصار بقيادة لينين. والمعلومة جدا مهمة أنه في ذلك الوقت عند تأسيس الاتحاد السوفيتي الجزء الغربي لبيلاروسيا كان تابع لبولندا، فلذلك الناس كانوا هناك ولحد الآن كاثوليكيين، لما باقي بيلاروسيا كانت تابعة لروسيا، ما يعني أنهم أرثوذكسيين. فجأة في عام 1941 بدأت على الأراضي البيلاروسية الحرب العالمية الثانية. بدأت الحرب من مدينة بريست، وهي تقع على الحدود البولندية. بيلاروسيا ليست لأول مرة أصبحت مسرح المعارك، وهذه الحرب أخذت حياة أكثر من ثلث سكان بيلاروسيا في ذلك الوقت، يعني أكثر من 3 مليون نسمة ماتوا خلال المعركة. قاتل الجيش السوفيتي ضد النازيين بكل القوة والشجاعة، وبتاريخ 3 يوليو من عام 1945 تم تحرير العاصمة البيلاروسية مدينة مينسك، ومن ذلك الوقت نحتفل بعيد استقلال أو بيوم استقلال جمهورية بيلاروس من النازيين وفاشيين.
خلال فترة انتماء بيلاروسيا إلى روسيا الإمبراطورية والاتحاد السوفيتي، بالتأكيد كل سكان الدولة كانوا يتكلمون اللغة الروسية، فلذلك جدا من الغريب الحين في الشوارع البيلاروسية أن يستمعون الكلام باللغة البيلاروسية. استقلت بيلاروسيا في عام 1991، الجميع أعتقد يعرفون هذه المعلومة، بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، ومنذ ذلك الوقت أصبحت بيلاروسيا جمهورية بيلاروس الدستورية الديمقراطية. في عام 1994 تم إجراء في جمهورية بيلاروس أول انتخابات، وفاز في هذه الانتخابات رئيسنا ألكسندر لوكاشنكا الذي لحد الآن يحكم في الدولة، لأنه أعتقد في عام 2005 عدل الدستور شوي، والحين ممكن أن ينتخب باستمرار وما في حدود. حلو صح؟ كانت بيلاروسيا خلال تاريخها من الكثير من الحروب والاحتلالات، لذلك الآن تلتزم سياسة عدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول الأخرى، وتعمل ألا يتدخل أحد في شؤونها، ولها الآن علاقات دبلوماسية جيدة مع 166 دولة. فالآن بالتأكيد إذا قررتوا أن تسافروا إلى بيلاروسيا بإمكانكم زيارة كثير من الأماكن التاريخية متعلقة بمراحل تاريخية مختلفة في الدولة. مثلا إذا قررتوا أن تزوروا قصر مير أو قصر نيسفيش، ستكون بإمكانكم التعرف على فترة الكومنولث أو الاتحاد الليثواني البولندي في قرن 15 16 و 17. أيضا أكثر شيء ممكن أن تشوفوه في بيلاروسيا هو بالتأكيد المعالم السياحية متعلقة بالحروب. فمثلا عندنا خط ستالين، حيث يمكنكم التعرف على القادة القوي السوفيتي اسمه ستالين، وأيضا على المكاين والأجهزة عسكرية في ذلك الوقت في وقت الحرب العالمية الثانية. أحد المعالم السياحية الأخرى المتعلقة بالحرب هي مثلا طل المجد، أيضا يقع داخل مينسك متحف الحرب العالمية الثانية أو متحف الحرب الوطنية العظمى، اللي يعتبر أكبر متحف على المساحة ما بعد السوفيتية، والعديد من الأماكن الأخرى. فأنا أتمنى أنه من هذا الفيديو أنتم فهمتوا أنه البيلاروسيين مستحيل أن يكونوا شعب عنصري أو مش متسامح، لأنه خلال تاريخنا كنا نعاني من كثير من العناصر وعنصرية أيضا، ويعني لهذا السبب عندنا تسامح جدا عالي لجميع ديانات. صراحة نحن لا نهتم بلون بشرتكم أو بديانتكم، نهتم فقط بتصرفاتكم. أنا أنصح لكم أن تشاهدوا فيديو عن العنصرية في بيلاروسيا الذي سيظهر عندكم بعد قليل. أنا أشكركم كثيرا لمشاهدة هذا الفيديو للنهاية. ما شاء الله عليكم أقوياء. إن شاء الله تعلمتوا شيء مفيد من هذا الفيديو. أنا أشوفكم على خير ومع السلامة.